السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الأعزاء، مرحبا بكم مرة أخرى مع قناة حلوية سعدي هادي. أول حاجة كنتمنى لكم رمضان مبارك سعيد وبرشا مبروكات، ولكم الصحة والسلامة باش ما كنتمنوا إن شاء الله بالصحة والسلامة نتوما والوليدات وكاع الأحباب. هاد النهار إن شاء الله غادي نقدموا لكم واحد لو كيك ديال الكوك اللي هو كيكون ساهل وبسيط جدا، والمقادير ديالو يعني كتوفروا عليه في المنزل ديالكم، كيجي زوين ورائع جدا، يعني ما كنحتاجش شي متطلبات اللي هي كثيرة. لاحظوا معايا انا كنوريكم يعني لانتيريور ديالو كيفاش كيجي داير، يعني كيجي بحال اون طارط. ممكن تخدموه سو فورم دو طارط، يعني طارطه ديال عيد الميلاد ولا ديال المودلاج، تغلفوها اللي بغيتو، كيبقى الاختيار ديالكم. راه كيتي ندوزو المقادير. عندي جوج ديال لي ديسك ديال الكيك ديال 22 سنتيمتر، عندي نص لتر ديال لاكريم فريش مع 250 غرام ديال الشوكولا. ذوبت الشوكولا ديالي الشوكولا بلون طبيعة الحال على حمام مريم ولا في الميكرووند بيان سور، ولا كريم فريش يعني طلعتها نص طلعة، درت ليها نص طلعة كتسمى يعني دومي مونطي. لاحظوا معايا، وانايا من طبيعة الحال ما كبيتش لو شوكولا كامل، كبيت غير واحد يعني تقريبا لا مواسي، وخليت واحد شوية يعني تنشوف شنو كاين، مبغيتش نزرب. بالنسبة للو كيك ما درتلكمش المقادير ديالو، حيت لو كيك يعني راه هو ساهل واي واحد كيعرف يدير كيك، يعني لو كيك ديال الدار اللي كديروه في الفران عادي، كيك عادي ديال 6 البيضات، يعني راه معروف كيك عادي، يعني غير بهذاك ممكن تخدموا هذاك عوض داك الديسك اللي فيه 22 سنتيمتر، يعني داك لو ساك اللي فيه 22 سنتيمتر ما تعمروش نتوما حتى الفوق، تعمروا غير واحد شويه، تقريبا واحد 200 غرام ولا 300 غرام، وتحبسوا ديروا في الديسك الاخر عاوتاني 200 غرام ولا 300 غرام وتحبسوا. من بعد ملي كيخمر عفوا ملي كطيبوه كيعطيكم جوج ديال لي سيركل، جوج كيكات سو فورم دو سيركل، هادوك هما اللي غتلاقيو وحده مع وحده. لاحظوا معايا انا تما مع زدت الشوكولا ديالي على حسب ديك لا كريم فريش حتى عطاتني لا كونسيستونس اللي بغيت. من بعد جبت داك السيركل ديال 22 سنتيمتر حطيته في الكيكه، وانا كنعمر دابا الكيكه ديالي ديك لا كريم. باش نضيف راه كاين هنا ممكن تضيفوا ان شاء الله الا بغيتو تزيدوا براليني ولا تزيدوا لي فخوي كونفي ولا تزيدوا لي فخوي روج على هاد لاموس، فهي كتجي زوينه رائعه جدا. انا اكتفيت بالفاني صح، يعني درت في الاول لا كريم فريش مع شويه الفاني شويه ديال السكر بيان سور على حسب الذوق، ودرتها طلعات نص طلعه. من بعد ذوبت الشوكولا بلون ديالي وانا كنخدمها قدامكم كما كتشوفوا، بحال غاناش مونطي، غاناش بلون مونطي بحالو، مكاينش فرق. ملي كنحاول ندريسيها بالسباتول ديالي حتى تنقدم هادوك لي سيركل ديالي، لاحظوا معايا كما كتشوفوا. من بعد كنجيب داك الكيك الثاني ديالي وكنحطوه فوق داك يعني داك لا كريم اللي زدتها، كنبرك عليه واحد شويه باش يلصق وصافي، يعني باش كيتفيكسا مع الاخر. ومن بعد غادي ندير واحد بتيت كوفرتور على السيرفاس ديال الكيك الثاني كما كتشوفوا. كما قلت لكم يعني كتبقى لا كريم على حسب الاختيار ديالكم، فانا كيعجبني هاد لا كريم هادي، كتجي ساهله ودغيا كتوجد، ما كطلبش وقت كبير، شوكولا كريم فريش فاني اللي بغيتو، وكتصاوبوها المهم الكيك عندكم واجد. بحال دابا الا كانت عندكم يعني صاوبتو شي وسيط نتاع الكيك وشاط لكم شي شويه، يعني كيشيط ما كيجيكمش العبار، هو هذاك داكشي اللي كيشيط لكم كتعمروه بحال هاد لي سيركل هادو، كتخرجوا منه اون طاغ بحال هادي، فهمتوا؟ يعني كانت عندك شي عباره ولا شي قياس درتيه وشاط لك داك لو ميلونج، ما كيجيكش في الكيكه باش يعطيك كيكه، فكتقسم على جوج كتعطيك بحال هادي وكتخرج منها طرطه زوينه. لاحظوا معايا يعني كنفيني ديك السيرفاس، كنفينيها كنليسيها. من بعد كنزول داك لو سيركل ديالي، شتو راهي دابا كيبان الديكور فيها هائل جدا جدا، راه مازال ما كملناهاش ولكن يعني عطيها نظره كتبان زوينه. فمن بعد دوك الجنيبات اللي كيبانوا ليا ما فيهمش لا كريم يعني ما مقيوسينش، كنزيدهم شويه بشويه، كنضيف عليهم شويه بشويه باش من نبغي نفيني مع الجناب نلقى لا كريم اللي غندوزها عليهم في الجناب، اي بلاصه بانت ليا كيبان لي فيها لوكيك كندوز عليها. فهنا كنستعين بالشاي ليمون شويه باش يعاوني في الفينيسيون،
يعني ماشي ضروري، اختياري، باش كندير شوية سخونية وصافي، باش كيعطيني الفينيسيون زوين وكيجي داكشي بيان فيني وبيان ديستيني كيما تنقولو. حنا كنبغيو لي شيف كنبغيو الخدمة تكون بروفيسيونيل، حيت كتخرج السوق يعني المحلات التجارية وسميتو لا كليونتيل. دونك il faut que le produit être toujours à la hauteur، ديما تكون مزيانة. فمن بعد كنفينيها على حسب المستطاع ديالي شوية بشوية. ابخي كنديرها الفريزي، كندير الكونجيلاتور، كنخليها تبرد واحد شوية وكنجبدها. فوالا فهنايا كتجي بصراحة الله زوينة. ممكن ديروا لها، لاحظوا معايا راه بردات مع جبدتها. فانا الا بغيتو تغلفوها بلا باطا السكر ممكن تغلفوها، يعني كنعطيكم افكار، ولكن لا ما نديرهاش انا هكاك، انا ما بغيتش ندير هكا. لاحظوا معايا راه عندي الكوك، ها هو الكوك، وعندي واحد الدونطين ديالها، هو درت له شويه لاكريم باش ملي نحط الكيك عليها تلصق كما كتشوفوا. من بعد انا درت عليها الكوك في الجناب والفوق. سمحوا لي ما صورتش حيت ما عنديش كيفاش ندير نشد التليفون، ما يمكنليش ندير بزاف الحوايج حيت راه الخدمه. دونك خصني داكشي يكون سريع وما نتعطلش في التصوير، يعني كنعطيكم الفكره وانتم تكملوا. ابخي قطعتها على 8 ديال لي مورسو، كنقطع في الوسط ونعاود نقطع عاوتاني بحال اللي كنقد شي ضامه، كتعطيني 8 ديال لي مورسو. بصراحه الله كتجي زوينه، كنتمنى تجربوها، غادنا الاعجاب ديالكم. ومن بعد كنتمنى ان شاء الله تعجبكم. فمتنساوش تدعمونا القناه بجيم وكومونتير واشتراك باش توصلوا باي حاجه جديده درتها. وهذه القناه ديالي وقناه ديالكم وقناه ديال الجميع وقناه ديال كاع اللي بغى يستافد. فمرحبا بكم، حنا الحمد لله عائله وخوت. نتمنى لكم رمضان مبارك سعيد، وان شاء الله يدخل لكم بالصحه والسلامه طول العمر مره اخرى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.